المدينة التي بغت مساحة في مجالات طبيعة بحرا وبرا ومرابع مبقلة مبلعة، ولذلك فهي مدينة مؤهلة لكي تكون وعاء خزانا للشعر وللأدب وللثقافة. أنا لست مطالب بأن أشرح وأتكلم بهذا لأنني مطالب بأن أقرأ شعري بعد من شعري، ولهذا أنني صبوتها وتحفظ صبوتها باحترامه من الذكر حينما هي يريد، فلا يتوانى بها ذكرها اذا اصبح الطيب ينتقد يعاودها جريها من جديد وينقطع العهد قد نعيد تكرر فيها تنتظرها وصار نجوما لها نشهد تضيء النهار ويعلو عليها ظلام بليلة يزال فرقد فهج ولكنها وراء المجاهد تحتشد، يكون لها الضوء من ليلها ويكبر حجمه وهو غد فيخترق الظلمات ويجلو كأننا ساعته مسرمد، يمد يدا متحركة وإن لم تلح الفضاء يد، وليد تدرج في حبه وأنهكه حبه المجهد، تعوده طال فيما عليه تربى فدق به المقعد، فله طفل نما جسمه سوي الأواخر ولا ولد، فيا بئس من فقدت تحتى تضاء نفيدته السند. وهم الملاذات، ملاذات ملاذك في البقية التي ملكتها وخيرك في الدنيا التي قد سلكتها، فما عدت إلا همة وشهامة ومن بالهمات كيفما قد سكبتها.
غفرت لخفاق يزين على المدى يرن على المدى بصدرك اياما اذا انت استمتها فما لك فيها من بدايه راسه سوى ما يكون الان عندك مشكلتها خرجت الى المرقى خرجت الى المرقى العصير مبارحا منازل شفلى بعدما قد كرهتها وغلت في مدهاة كيف اخذت سبيلك فيما روتني لك منتهى بقاؤك معمور بها حين رمتها وشعبك موصول اذا انت جئتها فسر تطيق السير عبر امتدادها وهيئ ملاذاته يهيئ وقتها فما زال ما يحيي حياته بنبضها يجب اعلاها كما دفع كما دفع تحتها سيورق معسول المذاق كانما به خلت بل عوجه فلا نعتها كفى المرأة محمولا بما هو حامل إذا انشدت بلوى وعن حملها انتهى وجاوز منشود الربا منشود الربا قلق الخطى ولم يلتفت حتى تجاوز نبتها فما يبتغي ما يبتغي فقط كلما تشعب في الدنيا وصار مشتها لك المغلقات المترفات مترفات إذا هي بها وشك قد غابت وإن قد سردتها لك النبض لا يبقيك دون سببة مضاعفة النجوى وقد سرت صمتها لك النجم يبني الضوء تبقى لما على غيومك حتى اندجت ودخلتها فلا ظلمة إلا وحنت أختها فعش بينها حتى تصاحب أختها.